يعني من كل شيء مجموعة كاملة. يلا تفضلوا، تفضلي ماري. يا سلام سلم، كيف الأجواء أليكس؟ خرافية ها؟ يا عيني على الأجواء. هذا النمر ها، هذا cute نمر. فهد هذا حبي، هذا فهد. هذا كثير بيسوق سريع. ايه ايه ايه، تعال تعال. هذا ال cheetah. هذاك ال tiger، هذا النمر. تعال نشوف النمر. حبي حبي elephant. elephant، يلا نروح على ال elephant. هلا حيقولوا لنا تعال نشوف. ليكو هذا هو. ليك شو طلع. ايه بده يفترسنا. wow بس حبي هذا cheetah مو tiger. هذا نمر. النمر هذا. لا مو نمر. هذيك عم طلع ماريتا. فهد فهد. دير وشك لك. ماريتا. بدي اكلها لماريتا. انت على قد ما cute بفكروك قطعة لحم. والله حلو. تعال نروح من هون يلا. ال elephant. يلا تعالوا نشوف اذا بنلحق ال elephant. بدها تقعد وين؟ بدها تركب ال elephant هي. هون بالحديقة عملها نور، ما في فعالية انه تركب ال elephant، غير مكان. هذيك غير شيء عمري، حاخذك عليه كمان. غير مكان. بس اليوم جينا لهون لأن هذاك غير مكان، هذاك تعملي له shower. ايه ايه، وبتركبي كمان على ال elephant، تروحي دورة. ما هو. اهلين بأليكس، welcome to Thailand معلم. انت كمان بدك اياها. ضحك أليكس هالطاقية، هالطاقية لبس السنغافوري. اليوم عم اقول لك انا هو من جميع انحاء اسيا. شو هذا قنفذ؟ هذا القنفذ. هلا هذا قنفذ. هذا القنفذ. هذا مو هذا قنفذ، قنفذ انا بعرفه صغير. لك هذا هو قنفذ، هذا بس كبير، هذا بيسوي بكور حاله مثل الكرة. وشو هذا؟ بابا هذا بيضرب شوك ها. بابا انت بتعرف اذا هو انا عم يطلع هدول الشوك تبعته معناتها خايف. اذا عمل هيك يا اما خايف يا اما ما عاد حدا قرب عليه او بده يهجم على حدا. هون في موز. هي الزرافه ما اكلت الموز، بضل بصرته. هيك ما احلاها، صارت السماء بعد المطر، صارت الاجواء مطريه يا جماعه. يلا قول له bye bye، قولوا bye bye للحيوانات، قولوا bye bye للحديقه. هدول بيضلوا بيصرخوا. دخل قلبها ماري اللي طعمت الزرافه يقبشني. من اول ما نحن فتنا لهون وماريتا شو حابه تطعم الزرافه، شعراتي عم ينتزعوا مي، هي حابه تطعم الزرافه والحمد لله لحقناها. شوف هدول بضلوا بيصرخوا. خلص okay. ايه كثير حلوين بجننوا ما شاء الله ما شاء الله. اهلا اهلا بالحلوه، اهلا اهلا بالقمر. دخل قلب الماتشي ماتشي مع مامي مثل بنوتة. ايه شلال، كان مو شلال شلال يعني حبي، انا بحب الشلال الحقيقي. هذا مشان اذا حدا ما بيقدر يمشي بيقعد عليه. مبسوطة أخذ إذا حدا ما بي... โอ้ให้ไกลมาก قلبك ما تبعدي كثير يا عمري، في مطر. نزلت المطر. بدك تستني شوي. تعالي وقفي شوي، هلا بتروح المطر، هي بس دقيقتين. جايبه خبز لطعمي السمك، بس ما شاء الله كبسة تعي يا المطر. عمري وقفي هنيك هيك، تعي. إيه، تعي تعي هنيك، تعالي. تعي هون، تعي. هين قلبه انا اليكس. تعالي طعمية طعمية. ايش؟ كيف تاكل كبيرة؟ ماريتا ليك بعدها مثل ما هي بايدها، عم زدت لهم نقطة نقطة النقطة. قوي قلبك. ايه سمي سمي لأليكس. ايوه. ماريتا تطلع على الخبزة خلص. خذ خذ قسم لها شقفة لماريتا. طلعت عليها لأن يلا. بس على السريع بابا، يلا يا عمري. بتعطيك الك طعميهم انت، يلا طعمونا السمكات. لانه هلا على الساعة 5 بتسكر هي هاي الحديقة. هلا الساعة 5 إلا 4 دقايق، العالم كلها بلشت تطلع. ما شاء الله المطرة ما أحلاها، كانت كابسة كبسة هلا خرافية. يلا ها أكلت هي آخر وجبة. يلا تفضلوا، يلا يلا يا أبطال. ما أحلى المطر، ما أحلى المطر، ما أحلى المطر. استمتعوا استمتاع خرافي أليكس وماريتا. ما خلوا حيوان ما شو؟ طعمه. يلا بابا. يلا يا روحي. جننتيهم للسمكات بهالخبزة. أهلين حب. يلا ماري، يلا يا عمري، يلا. سكرت الحديقة. لا تتزحلقي، ها شوي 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 شوي. امشوا بالمطر يلا. شوفوا الأجواء ما أحلاها. يا سلام سلم. ايوه ايوه، ما تكينا مع المطر. لازم من هون. من هون. ال exit من هون. عن جد كثير احب المطر. كثير تحبي المطر؟ الله حلو المطر. صورة دخيل قلبك، صورة دخيل قلبك، صورة. يلا قولوا bye bye، قولوا bye bye للحديقة. بنات كيف بلا كيف بنات؟ انا عم حاول افهمك هلا بس ما عم بفهمك عن جد، عن جد عن جد عادي. لا سوسو سوسو صبي، سوسو بنت، ميمي بنت، ادم صبي، ليام صبي. okay ما حلو. ليش ما حلو؟ بس ادم، ليام، ميمي، سوسو صبي. كلياتنا صبي. okay اذا انت هيك حابب، يعني انا ما طالع بايدي اعمل شيء. اذا انت هيك حابب يعني خلص. اول ما اتحمم بكره شعري بحسه بده ينشف، بده ينشف هيك ينفش، ما بعرف كيف، بس انه بحاول هيك كل شوي مشطب ايدي هيك هيك. انتوا بتصدقوا انه هلا ما بعرف هاي المعلومة صح او لا، بس بحسها صح، انه كثرة اللعب بالشعر بتزيد الشعر. يعني انا طبيعتي كثير بلعب شعري وخصوصي غرتي، فهذا الشيء بيساعد انه يزيد الشعر اكثر. بس شوي. فكرة هاي معلومة اعتقد انه صحيحة. هلا خلصنا.